السلام عليكم اخوات الصالحين. بغيت نكمل لكم واحد هذيك القصة ديال هذيك المراة، كنت درت واحد الفيديو عليها، عاود نكمل الفيديو عليها لحقاش كتستاهل بنت الاصل. حنايا خصنا نوقفوا مع بنات الاصل، بنات الشرفاء اللي كيديروا لينا العز والقيمة للبلاد ديالنا، فهمتوا؟ يعني فين ما مشاو شريفات عفيفات وكيصبروا باش ما يخرجوش للزناقي، يعني بحال هاد المرات حسنا نوقفوا معاهم. ولكن مع الاسف دابا بالناس كيوقفوا مع بنات الزناقي، كيوقفوا مع المصالح، ولكن عمرو ما غادي يربحوا، واخا ما يعاونوا واخا ما يديروا يد في اليد، ولكن تماك ربي والملائكة قادرات على كل شيء، قادر على العالم، الله قادر والملائكة، فهمتوا؟ بحال الا هادوك اللي كيقولوا نقبت نجم نقبت نجم نقبت تحصل، فهمتوا؟ هذاك الشيء باش كنقول لكم كونوا على طريق المستقيم. نكمل لكم على هذيك المراة، قالت لك مسكينه كانوا والاخر ملي كان كيصدعها، يعني فهمتوا، كان كيصدعها وكيجيب الدراري باش يطلعوا ليها الباركون ديالها مع 4 ديال الليل. اش هاد الشيء؟ قالت لك جارها، هاد القصة واقعية. يعني شنو حسبها هي؟ واش حسبها شمكاره؟ علاش باش تجبد ليه شكون اللي عدى ولا شكون اللي دق عنده، وهي ما شافت حد، هي ما شافت حتى واحد، فهمتوا؟ هاد القصة ديال واحد المراة، وقال لك قال لها راح حلوا لينا الباب ديال دارنا، ومشاو هادوك بدلوا، يعني مشى لهداك الجار بدل المفتاح ديال باب دارو، فهمتوا؟ بدل المفتاح ديال باب دارو. ملي بدل المفتاح ديال باب دارو لقى عاود الباب ديال دارو يعني محلولة عاود، فهمتوا؟ ولكن هي ماشي شغلها، شتو؟ يعني جوج مرات وهو كيبدل المفتاح وما عطى المفتاح حتى لشي واحد من يبدلو، ولقى الباب ديالو محلولة عاود، يعني هو عنده لوسخ مع لوسخ، فهمتوا؟ هادوك ديال التشمكارين وهادوك ديال الزناقيه، وديما عندهم الصداع، ديما بوليسيات عندهم، ديما المشاكل عندهم، فهمتوا؟ شنو بلانا هو ولا هذاك باه؟ شنو غادي بلانيو؟ بلانيو انه قال له، سمعات هذيك باه ملي هضر معاه قال له سير صدعها، هي اللي غادي تجبد هذيك، راها واعرة، صدعها وانت يا خبي راسك وانا نخبي راسي. وعلاش غادي تصدعها؟ واش نتوما شمكارات؟ ومازال كيزيدوا في الكذوب. وهي مسكينه قالت لك خضات القران ومشات عندهم، اللي سمعت هذاك الشيء ترتقط عليهم، يعني بالليل قالت لك كلشي ناض، قالت لك ناض تماك هذاك بيسو كامل، قالت له حنايا ماشي ديال السرقة، حنايا ماشي ديال الحليله اللي بيبان باش ديروا هكاك عمدا، حنايا نجبدوا لكم الحق ديالكم، لا حنايا شريفات عفيفات، حنايا بنات الاصول، عندكم الوسخ مع شي حد سيروا تبعوا هادوك الناس، ماشي حنايا اللي غادي تتبعوا، حنايا راه العيالات. قالت ليها وحلفت على القران، قالت ليها اقسم بالله حتى يبان الحقيقة وغادي ترجوا كاملين بكم، غادي يوري فيكم البرهان. قال لها لا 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 حنايا ما شاكينش فيك، لا لا انتينا من ديما وانتينا معانا سنين وسنين، شي 8 سنين دابا عمرنا ما شفنا فيك العيب، لا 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 لو كان شفنا فيك العيب، لو كان درتي شي حاجة قبل، دابا حنايا ما شفنا بوك فيك العيب وحنايا كنتيقوا فيك، فهمتوا؟ قالت لهم سيروا، يعني يا ولاد الحرام، باش تشوفوا هادو ولاد الحرام الكفار وكيزيدوا عاد في الكذوب، المنافقين الكذابين لا ياخذ فيهم الحق. ملي عاودت هاد القصة ليا هاد المراة باش تشوفوا هاد قنوش الشارين، هادو قنوش الشارين، سواء لا هادوك معاهم الوسخ ولا هادوك. وقلت لك مسكينه، وقلت لك كتنهي المنكر، ملي شافوه هي كتنهي المنكر غير نيه وهداك الشيء، بداو كيخوفوها هي باش تعيط على بوليسيه. وقالت لك ما خلطت ما دارت، بوليسيه كاملين يعني نفحاتهم، نفحات دارها ببوليسيات، كاين بوليسيات كيمشيو بوليسيات كيجيو. وقالت لك حتى من بعد، قالت لك دابا قالت لك شي 4 ايام وهي ما نعست مسكينه. وقالت لك كيدوروا ليها بحال الاخر، وهي باب ديالها مبلع، باركون ديالها مبلع، عندها واحد السرجم، عندها واحد الدروج بلعتها. قالت لك شي ما نعرف شحال ما حلاتها، لحقاش كتخاف راه بنت الاصل يمشيو يصوتوا عليها شي فليت ولا شي حاجة. اش دها عند برا؟ هي راها داخل وبلعت بابها. واش داروا ليها شي شهرية؟ واش ولات الراجل؟ راه هي المراة والله العظيم. واخا سمعات، قالت لك واخا سمعت، قالت لك ولكن ما شفت حد. حقيقة نيشان، شهادة الزور حرام، فهمتوا؟ دابا تشوفوا هاد المنافقين حتى من بعد شنو داروا ليها؟ داروا ليها البومبه ديال النووي. وقالت لك مشات مسكينه هي كتغوت كتقول لهم خرجوا خرجوا، كتشوف واش ديال النووي ولا ديال واش غادي تطرطق. قالت لك حتى واحد ما خرج. قالت لك هي ملي كانت كتغوت برا كتشوف واش هذيك ديال النووي، علاش ما يخافوش باش يهربوا، علاش راهم تماك. قالت لك حتى سمعات دارت بش طاح بش طاح، فهمتوا؟ يعني حتى تردقات ودارت بحال الشرفات فيها لداخل، بحال شي حاجة فيها لداخل وطرطقات، فهمتوا؟ باش تشوفوا بنات الاصل شحال كيعانيو بصمت. وقلت لك راجلها بحال الهبيل، راجل ديالها بحال الهبيل، فهمتوا؟ وهي شنو دارت مسكينه؟ قالت لهم انا راني هبيله، انا راني حمقى، انا راني loca. وملي جاو policiers قالوا ليها شنو ها شنو، قالت لهم لا انا ماشي loca، راني خايفة ودرت هذاك الشيء عمدا وصافي سيروا قلبوا. وهي مساكين هذوك policiers الاخرين كانوا كيقلبوا، وجا عندهم واحد قال لهم عندكم تقلبوا، راه هذيك هكاك دايرة ديما، صافي سيروا تروحوا نساو هذا الموضوع، ما نعرف دور معاهم ولا شي حاجة الله اعلم، ومشاو روحوا عاود باش تشوفوا بنات الاصل. ايوا قالت لك ملي مشات هي كتجري عند واحد الدار كيقراو تماك القران مور دارها، وقالت لك مسكينه خرج عندها واحد كتقول له الله يرحم الوالدين صوني ال policier، راه التليفون ديالي راه طفى la charge، ما فيش la charge. قالت لك وهو هذاك جارها الصغير تبعها كيجري كيقول لها لا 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 ما تصونيش ما تصونيش ما تصونيش. وعلاش زعما؟ يمكن هو شارك معاهم، عطاو ليها هذيك البومبه هو باش يدير ليها هي باش يسكت ما يصدعهاش، يعني الشماته مع الشماته كلشي بسورات، فهمتوا؟ يعني هو خصو الحبس وهادوك الاخرين خصهم الحبس، ولكن الاخرين ما عداوش عليها، هو اللي عدى عليها. هي كتبغي شكون اللي عدى عليها، هي شكون اللي خوفها ليها وليداتها، شكون اللي دار ليها البومبه في الدار ديال النواويه، هو خصو الحبس. والاخرين كانوا كيعيطوا على policiers باش يشدوا ليها وليداتها باش يديروا ليها المشاكل، حتى هادوك خصهم الحبس، فهمتوا؟ راه قال ليها policier بلعي الباب ديالك بلعي الباب الكون ديالك، هادو بغاو يحطوا لك شي حاجة هنايا ما عندهم ما يهزوا لك انتينا، وباينه فيك tranquille ماشي ديال المشاكل، حنايا الوجه ديال المشاكل كنعرفوه. قالت ليها راه كنقول لهم راني كناكل باستيات هذاك الشيء كنكذب عليه، قال ليها لا، قال ليها الوجه ديال الباستيات كنعرفوه، انتينا بنت الاصل وبعلى العقل ديالك، راه حنايا فوقاش خدينا الشهادة ديال ال policier، ماشي غير جاو خداو الشهادة ديال ال policier. قال لي هذا الشيء فيه ان، وملي مشاو كيدوروا مشاو وقفوهم شي ناس، هادي ديال الشهادة ديال واحد قال لك شفتهم اللي وقفوهم، قال ليها سيري بدلي السكنة احسن لك، راه الخمج مع الخمج، انتينا بنت الاصل ديال العز. وقالت لك مسكينه كتجري برا بالحفا وكتغوت اش هذا المنكر عندكم هنايا، وقالت لك وكيردوا ليها الفوناره ديالها، وهبطت ليها شوية غير فوناره وردوا ليها الفوناره ديالها. قالت لك في الزنقة ردها ليها واحد الراجل قال ليها لا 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 ما تعريش شعرك، قال ليها انتينا بنت الاصل غادي تبقاي هنايا ديما بنت الاصل معنا، عمرنا ما شفنا فيك العيب، ولادك ديما في الدار، عمرك ما صدعتينا، عمرك ما صدع وليداتك ما صدعونا. قال لها اقسم بالله العظيم ما غادي تهبط لك شي فوناره ديالك. قالت لك مسكينه غير هبطت ليها شوية فوناره، قالت لك رد ليها الفوناره ديالها، قالت ليها بقاي مستورة، انتينا ديما مستورة بقاي مستورة. قال لها سيري بدلي السكنة وبعدي على الخمج، هادو راهم خامجين حاسدينك، غير الخمج والفساد اللي تماك، غير الوسخ. باش تشوفوا هاد القصة ديال هاد المراة. حنايا خصنا ملي كنشوفوا بحال هاد الشيء ما نسمعوش الكذوب، نسمعوا الحقيقه. ديروا يد في اليد نساء ورجالا، فهمتوا؟ راه لوسخ، ملي كيبدا الوسخ وحنايا كنسكتو يقدر يلوث لينا البيئه. يعني ساكتين، يعني بحال الا ما عندهم حد، يعني هما انتصروا بالشر ديالهم. مرة عليا، مرة على هذيك، مرة على هذيك، مرة على هذيك، ولكن اللي معاها ربي والملائكة وفهموها نتوما عمرها ما غادي يوقع ليها شي حاجه، وربي والملائكة كينتقموا ليها. ولكن تماك الناس اخرين ما عندهمش الملائكه، ما كي يعني يمكن ماشي شرفاء، فهمتوا؟ ماشي هادي غادي توقع لهم شي حاجه. حنايا ما نرضوش على الاسرة المزيانه، الاسرة الخايبة الدنيا مهنية عندنا راها خايبه، ولكن الاسرة المزيانه ما نرضوش عليهم. نديرو يد في اليد. هاد التلوث ملي كيتلوث وكيشوفوا هكاك غادي يبحثوا لك، سواء المشركين سواء المجرمين سواء نقنوا الشر، كيبحثوا في الخيوط، كيجبدوا الخيوط، كيوصلوا حتى العائله حتى الاخر، يعني عندهم الدنيا مهنيه، يعني كيشوهوا البلد، فهمتوا؟ سواء الريافه سواء ماشي ريفيه، سواء قلت لك هذيك المراة راها ريفيه مسكينه، هذيك المراة الحرة ما شاء الله عليها راها ريفيه، فهمتوا؟ وكيبغيو يشوفوه، يعني صافي كيقولوا راه ما عندها حد، الدنيا مهنيه، نمشيو نشوهو، نمشيو حتى الريف كاع، نديرو اللي بغينا تماك. ما كاينش الرجال ونساء ديال العز اللي كيجيبوه الاخر. هي كتغوت وكدير شحال، شوف شنو دارت، كيقولها هذه الريفية حره، ولكن ما عندهاش الرجال الحرين. ملي كيشوفوا الراجل الشماته وكيزيدوا عاد، ولا هذوك المشركين ملي كيهبلوا ليه حتى الراجل ديالها. والمشكلة الشماته ملي كيكون الراجل من ديما هبيل، لو كان ماشي هبيل لو كان جات عليه، لو كان حتى هو بدارو حتى هو بالطوموبيل ديالو. قالت لك بعدا ماشي شوهها، هي كرفسها الحياة ديالها. قالت لك مسكينه من الصغر ديالها دلها واحد الدل. قال لك كانوا كيصوني لمواتهم خوتو كيقولوا حنايا ما نخدموا على حد، وهي مسكينه كانت تماك بحال الخدامه، فهمتوا؟ ماشي كيخدموا عليها، ماشي كيعطيوها الفلوس. قالت لك كانت بحال خدامه تماك. هاد الصراحة راحة، وعاودت لي هاد القصة وانا كنعاودها عيناني. قلت لك كرفس ليها الحياة ديالها، وقلت لك كترجع عند امها، وامها كتقول لها لا سيري غادي تطلقي، غادي تشوهينا، غادي راها فاميليا، راه هادي راه هادي، فهمتوا؟ وقال لك ربي عاقبهم بنتهم، ما نعرف مشحال وهي كدير الصداع، ربي عاقبهم بنتهم. وقالت لك عاد ولكن هذاك بنتهم عندها الراجل واعر، عندها الراجل سيد الرجال، فهمتوا؟ ماشي بحال الشماته. وقلت لك هذيك خوتو ما نعرفش يعني، فهمتوا؟ كيقولوا حنا ما نخدموا على حد. واش كنتو كتصيفطوا ليها الشهرية ما تخدموا على حد؟ راه هي مسكينه كانت عايشه، كتمشي عند امها وكتجيب الفلوس وكانت عايشه، والخضره ديال الجرده ديال امها كنت كتصيفط ليها الطوموبيلات، فهمتوا؟ وقلت لك حتى بقات بوحدهم امهم، عاد بقاو فيهم الحال، كيبغيو يشوفوا ليهم شي خدامه، لحقاش ما كاينش اللي غادي يصبر ليها واللي غادي يدير ليها كلشي. هربوا منها، يقولوا حنايا وراها وعرات، حنايا ماشي خدامات. قالت لك حتى العيد كتعيد بوحدها، فهمتوا؟ حتى شي واحد ما كيمشي لعندها وكتشكى عاد. باش تشوفوا الدنيا تدور والدنيا دواره، فهمتوا؟ باش تشوفوا الدنيا. وملي كتصوني هي على كتقولها لها، كتقولها له. واحد المرة قالت لك دارت ليهم الفيديو ملي كانوا كيهضروا، قالت لك فيديو، قالت لك تعاونوا عليها العيالات ديال الرجال، ها حنا ما نخدموا على حد، ها حنا الرجال ديالنا كيغوتوا، ها حنايا هادي. دارت التليفون ومشات تصبن حتى رجعات خدات هذاك التليفون. ملي جا هو، قالت لك ملي جا هو من الخارج، قالت له ها شنو العائلة ديالك ديال الصح، وقالت لك سمع كلشي وعنده الدنيا مهانيه. لحق الشماته هذاك الشيء باش المراة الاخرى طلقاتو، قالت له حنايا ماشي ديال هاد الشيء. ولكن مسكينه هي هادية، ومن بعد كرفسها بزاف، لا الوراق ديالها لا شي حاجة ديالها، حتى السنينات ديالها مسكينه طاحوا. من ديما وهي كتسوفري وكتعاني وكتسوفري على وليداتها، وخرجت خدمات عمرها ما خدمات، صبرات الدل ولكن شريفه عفيفه. عاد ملي كانت كتخدم قالوا ليها الناس انتينا ماشي ديال الخدمه، غادي نوقفوا معاك تمشي تطلقي. قالت لهم لا، انا شريفه عفيفة نبقى هكا ناخذ الرزق ديالي. كدير كتخدم في كاليرات، قالت لك الخدمة ما فيها بولعيب. المهم راها حره شريفه حفيفه حاديه شرفها، باش تشوفوا العيالات ديال الاصل. ومن بعد عاود الجيران ديالها داروا ليها واحد البيسو قديم، قالت لك داروا ليها شي حاجة تماك، لحقاش كيبغيو كيعرفوا بلا عندها غير الشماته وهذاك الشيء. ملي كينوض قالت لك كينوض بحال الهبيل، ولكن المعقول الله يجيب، فهمتوا؟ ماشي يسمع لمراتو ها شنو ها شنو ها شنو، لا عنده يعني بحال الا مريض، فهمتوا؟ يهرس الحوايج، يدير الحوايج بحال الا مريض. من بعد نعاود لكم واحد القصة اخرى ان شاء الله، لحقاش باش ما يجيش فيديو طويل، لحقاش طويل غادي نديركم يتبع الفيديو مور هذا.